السلام عليكم، عيد مبارك سعيد. وصلنا لنهاية السلسلة ديال طريق التشافي والنجاح في الحياة. عرفنا بأن جميع المكونات ديال الإنسان وكل شيء مهم، داكشي اللي تنسمعوه، داكشي اللي تنشوفوه، داكشي اللي تناكلوه، داكشي اللي تنشموه، الأفكار اللي تتبقى تعاود لينا في دماغنا تتأثر علينا في الداخل ديالنا. والقلب عنده حتى هو un système nerveux خاص مهم جدا. هذا العام هذا دايرين la science مازال تكتشف فيه. وفي الاسلام déjà وفي d'autres traditions القلب هو le siège ديال la conscience، ديال الوعي. ولهذا وصلنا للنهايه، غنعطيكم un processus تستعملوه كل نهار في حياتكم، وهو اول طريقه اللي غادي تقدر تزيدكم قدام دغيا. اول حاجة هي التسامح. التسامح مع أن تتسامح الاخر تتسامح لنفسك. كنت ندوي على التسامح ماشي هو تنسى داكشي اللي دار لك داك الانسان، ماشي بالضروري تبقى تشوفو. تتسامح باش تسامح لراسك من غلطتي ولا عطيتيه الفرصة فين يضرك، ما كنتيش عارف، تعلمتي الدرس صافي الله يعاونو، ميبقاش داكشي مأثر عليك. زيد. ثاني حاجة هي التوكل، ولا ما تسميوه se rendre ولا surrendering. التوكل كاين الله سبحانه وتعالى اللي تتحكم في هذا الكون، ما تبقاش هاد الحمل على راسك نتايا. دير النية ديالك، حمد الله وشكرو على داكشي اللي فيه انت دابا، ودوز l'action. النتيجة ما تنتحكموش فيها، داكشي اللي جا مرحبا به، تتبقى تزيد تتبقى تحسن داكشي اللي درتيه les actions ديالك باش توصل للنجاح. ثالث حاجة، استعمل les circonstances ديال الحياة، استعمل داكشي اللي توقع لك في حياتك، راها ماشي ضدك، راها الحياة راها معاك، باغية تشوفك توصل، باغية تشوفك تكون فرحان وسعيد. ما تبقاش تقول لا انا علاش وقع ليا، قول شنو نقدر نتعلم من داكشي اللي توقع ليا، استعمل هاد les circonstances. ورابع حاجة واخر حاجة، خاصك تعاون الناس ضروري باش دير الفلوس، باش تنجح في حياتك خاصك تعاون الناس. حنايا كائن بشري اجتماعي. هادو هما 4 les steps كيفاش تقدر تستعملهم في نهارك كل نهار. تفيق في الصباح، تحمد الله وتشكرو، تبدا بالحمد، كتب 3 الحوايج ولا 5 الحوايج اللي بغيتي تحمد لهم عليهم الله وتشكرو. دير النية ديالك شنو غادي تخدم على داك النهار، شنو بغيتي تحس به، شنو بغيتي توصل به. دير واحد 3 objectifs ديال النهار، واحد la step اكبر اكسيون كبيرة هي المهمة، هي اهم اكسيون اللي خاصك تاخذ هذاك النهار، تديرها تبدا هي الاولانية. من بعد les autres actions diminuer هم، علاش كاينين parfois تيخرجوا لك شي حوايج من الجنب et tout ça، ما تقدرش دير كلشي، ماشي بالضروري تن respecter يو داك ال planning، نكونوا flexibles. ملي تجي تبغي تنعس طرح على راسك واحد الاسئلة اللي غادي نقول لك. واش تعلمت شي حاجة جديدة في هذا النهار؟ واش ساعدت شي واحد؟ واش عاونته؟ واش درت الخير؟ شنو هي الحاجة اللي وقعت لي هذا النهار وضراتني ولا ما عجبتنيش ولا عياتني؟ شنو نقدر نحسنها لغدا؟ ولا كيفاش ديك الحاجة كيفاش نقدر نكون كنت تعاملت معاها مغاير. وسالي بالتسامح، سامح لراسك على بانك ما وصلتيش داكشي كامل اللي بغيتيه في داك النهار قبل ما تنعس، ونوي شي حاجة جديدة باش الغد ان شاء الله تصدق ليك. هادشي اللي بغيت لكم. دابا ندوي لكم على ال programme ديال Limitless Blueprint. Limitless Blueprint c'est un programme de coaching اللي فيه 3 شهور، اللي مقسم على 3 les modules كبار. اول حاجة اللي تنخدموا عليها في الشهر الاولاني هما الاعتقادات الغالطه. الاعتقادات الغالطه باش نهرسوهم وباش نزيدوا لقدام ناخذوا des actions. C'est un programme qui est fait تنخدموا عليه 20 دقيقة في النهار. Le deuxième module تنديروا la vision، la vision كاملة، شنو باغي توصل في هذه الحياة، شنو باغي تحس، شنو هما les passions ديالك، شنو هما les idées ديالك، داكشي كامل تنخدموا عليه étape par étape. و troisième module تنديروا على. Embodiment، شنو بغيت نعني بها؟ هو بانك تقمص ديك الشخصية ديال le futur، تستعملها من دابا. داكشي كامل اللي درتي، خدمتي على الاعتقادات، عندك la vision علاش باغي تخدم، صافي تبدا دير ال planning ديالها كيفاش، شنو هما les habitudes اللي غادي دير le système ديالك باش يوصلوا ديك الغاية ديالك، ديك la vision ديالك. وان شاء الله تبارك الله عليكم، وشكرا بزاف على المتابعة وعلى ال partage ديالكم. ومن هنا 3 ايام ان شاء الله يكون le tirage au sort. السلام عليكم.